زيت. 1, 2, 1, السلام عليكم خوتي، بارطاجيو لنا ال live. ويلي ويلي هذا الشيء الفلتر ديال صغير، هذا الفلتر ما عجبنيش هاد الدراري هذا. لا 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 لا، اش هادشي هذا؟ الشكوى الله اخو هذا الفلتر هذا، واش هذا الفلتر؟ ويلي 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 على فلتر، ويلي ويلي ويلي. هي هادشي وناضيه، وراك عارف عمو وجده. ها هو جبت شي وناضيه، طاكوس ناضي، طاكوس طاكوس. اخوتي كبسوا الله يرحم لكم الوالدين. تسنى الدراري. ديري شوية تما بصلاوه. احكام سلخ، الاحكام وصافي. كان والو ندبروا على راسنا، كاين والو الدراري والله. هذا اللي قطع لنا التريكو عاوتاني. لا اللي صورنا البارح رحنا ناكلوه اليوم. ما شريتش حازق لاي ولا حازق لاي ولا ما الدراري اللي صورنا البارح رحنا ناكلوه اليوم. والله اخوتي العزاز ربي شاهد، والله الا ربي شاهد اقسم بالله. خاطري طاكوس جاب الله البارح شوية تبربيق، البريكه شينا جبنا خضيره وجبنا، وغدا يجيب الله عاوتاني اليوم يجيب الله اخوتي. حنا غير دراوش ولاد باب الله، اش بقات في الغوزي ولا ما ينفعك لا خوك لا اختك هاد الوقت، لا خوك لا اختك ما ينفعك. حاج الدولار ارحب. الاحكام سلخ ديال البارح. طاكوس بالاحكام سلخ. راه جاك احكام سلخ، ولكن عمو ما كتنفذ. ما كنفذش انا كاع التريكويات اللي ضاع فيهم، تعطوني الناس، تعيطوا لي الناس الصباح قالوا لي هاك واحد الشكاره ديال التريكويات، اقسم بالله وهاد الخيرة مسطوه. الا جاتني شكاره فيها التريكويات الصباح على مزبتك. شي نهار فاتحة اللي تنوض تحيح عليا تقول لي بعد لي مراجلي. لا لا جاتني شكاره ديال الكسوة. ايوا شتي سكران تنجيو نفرق. لا نلبسو غير مع الناس اخويا، راه ما كان لا خوك لا اختك. انا نقول لك انا يسمعوني هنا في ال live، الا كتصيفط لي شي كسوه ولا شي كويس صيفط لي شي كسوه زيدها في راسك. والله الا لبسو غير مع الناس، ما عمرو شريت الجديد انايا. عمو مال الشيطان، oui مال الشيطان، خلي la famille بعيدة. بلاتي مانيش نسمع مزيان. نعم راك تسمعني دروك؟ دابا مزيان. واه احكام سلخ. المهم الا راك باغي تنفذ غادي نطلق انا. طلق ورواح اصاحبي، رواح لياه. واه اخويا رواح. غدا غادي ندير قصريه قطعه مع مصطفى صداقه والله، غير واحد اللعب وراه القضية راه طاكوس اليوم، غدا نديرو الطيبة ياك فاتح. سعدات عشتي راه هنا طيب ولا؟ والله الا والله الا رانا نتقاتلوا. راه واش خلاك ادم بابا طاكوس طاكوس بابا؟ دير الطاكوس راه ساهل ماشي. قال لك شريه لي، قال لك شريه لي، لا نشري له اخويا. طاطا جات فرنك راه صابولو في الدار. غادي تمشي تشري على برا، غادي تشري له واحد. ياكلوا به ثلاثة في الدار. اقسم لك بالله داكشي اللي درت اخويا مصطفى، شريت شوية هادي شوية هادي رانا. هما راهم يكتبوا لك، قال لك لعب مع الحاج. ولعب يلاه رواح احكام سلخ الدراري، بارطاجيو لنا جيو الداعمين الدراري، احكام سلخ. شحال راك لابس؟ لا هادو لا، هادو لا، انا فاتحة كرادي. هادو راه والله الا جاوني الصباح. هذا واحد النايك. المرة الجاية ما تحداش. والله الا باقا الشكر عطاهاني السيد، والله الا جا السيد قال لي عمو وجده بقيتي فيا البارح تقطعوا لك التريكوات، والله انا اللي باش ندير الملحة في الشبيكه درتها في الارض. تفو او شكون اللوديو. تلفتني يا مصطفى، تلفتني. مليحة مليحة هذيك، راك دير الرقية الشرعية. والله مصطفى الى البارح الى اليوم الصباح جات راه تشوف فين راها. ها هي الشكاره، ها اللي فيها التريكويات، ها هي جاتني الصباح. واحد احمر واحد. والله العظيم الا السيد شافني البارح قال لي داك التريكو الاحمر اللي ضعتي فيه، ها هو مسكين جاب لي تريكو احمر. ها والله اخويا مصطفى على مسبتك بالله. الله يخلف عليه، الله يخلف عليه. والله الا شرى لي مسكين تريكو، ها هو شرى لي تريكو احمر، قال لي داك قطعتي داك التريكو احمر، قال لي احكام سلخ. انا احكام سلخ. كاينين ولاد الناس الله يرحم له الوالدين. هادو اش غادي ندير الا جات؟ عطيني الملحة فاتحة. ديما خرج ديك القصعه غدا عليه هو. خاصنا اللي على بالك احكام سلخ باش نخرجوا القصعه، خرجها هكاك. داكشي اللي جابو الله رانا ناكلوه، اللي جبناه اليوم كليناه. ياك فاتح؟ فاتحة تقول لك انا تقاتلوا اخويا مع الوقت. صافي احكام سلخ. غادي نصيفطهم لك عمو، غادي يجي. عيط ليا البنات يجيو صديقات، الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم كما طعمونا اليوم. انا نهضر direct مصطفى، انا ما كنبغيش ندير بروتوكول ولا داك، انا كان اللي في قلبي هكا باش بنادم كيديغوتيني كيقول لي انت كتقول اسرارك وكتقول انا هادشي اللي كاين اخوتي، ما نهضرنيش انا. اش نقول لكم، انا راه عندي شي mandat ولا انا عندي شي خويا راه يصيفط لي ولا شي اختي، راه كنلعب شوية ونقشقشو منا شوية وغاديه الوقت دايزه عواشر. بصح ما نرحمكش مصطفى، احكام سلخ. انا نفقد لك. انا اضربوا لي ال compte الصباح، ال compte الاخر هذا راه ديال 4000 عندك عقل عليه. اضربوا لي هكا او اضربوا لي، صيفط لي ال compte انا نحلو لك من الناس. صح ونحلو لك منا وتدخل فيه. راك مدخل فيه la carte nationale ولا ما مدخلهاش؟ مدخل فيه la carte. واه خاصني نحل ال compte ندير فيه معلومات تاع امريكا. الا بغيت نحل لك شي compte هنايا من هنا ونعطيه لك. الله يرحم لك الوالدين اخويا، ولكن خاصني ال VPN، يمكن نخدم بال VPN. لا لا غير يكون محلول هنايا ونعطيه لك، غادي نحل لك واحد، ولكن غادي ما يكون فيه والو. ان شاء الله صافي دير وعطيني شي compte ان شاء الله. صافي. احكام سلخ. فين هما الدراري؟ ما بانوش الدراري، مازال ما كاينينش هنايا. صلاح ودار عاد يتعشاو، اللي راه يتعشى، اللي راه خالي هو فيصل هنا، كمال، كل الدراري فين راهم؟ كاين واحد التعيمه ها هي هنايا، الدراري كلشي راهم دايرين لايفات. اسنانك بياض وعمو رباش بالفاخر. واه الفاخر اللي حكمت عليا 3 مرات. احكام سلخ. الفاخر يوكلوه المحمات يا والله انا راني ها عندي 3 شهور قريبا نولد. عمو بزاف. ايوا نخليك شوف واحد الدورات فيهم نجي. صافي خويا مرحبا بك خويا مصطفى العز، الله يكبر بك ويحفظ لك مهمتك في هذه الليلة ديال الجمعة، الله يحفظك. الله يحفظك خويا. الله يعزك اخويا مصطفى، عزيز وغالي. لا من اعز الاصدقاء خويا مصطفى، اقسم بالله كيخمم فيا مسكين، يسول عليا، يسول على وليداتي. هذوما هما الاصدقاء les vrais hommes بحال صلاح، فيصل، سهام، irrésistible، هادو خوتي حبابي les hommes. بقى البروتوكول الخاوي قال يقول قلنا. صاحبك بالربح ماشي بالخساره. Voilà vrais les hommes، والله الا vrais les hommes. شنو دابا؟ دابا ماشي واحد. احكام سلخ. راحت الجاره قالت لك صاوب لي الطاكوس، مشيت صوبت لها الطاكوس وبقيت انا بلاش وحلت. كنا انا نتوحم فيا الوحم، كغندير كغندير فاتحة كون فيا الوحم. شكوى اللوديو دي بيس. السلام عليكم. تحياتي. تسمعني؟ قول تكبيس الدراري، لعب جولة. يا برو تلعب ولا لا؟ Tu parles pas français. لا صاحبي سير بعد مني، كما راكي دايرة يا لطيف. يا خرجت لي نتايا جن ولا ملحة تفو. هضر معاه قال لي مازال انيس انيس. انا كل حلوة تاع بسباس، انا شي كمامير وشي نماديج. يا لطيف يا لطيف. هانتوما استوديو ديالي شفتوا التسوي. اها اللايكي حازق دائما لا يلام. كوزينه كيجبد ما كوزينه فيها الليط. حازق لا يلام يا خوتي. بارطاجيو كبسوا ويرحب باباكم يماكم. Bonsoir. Bonsoir. On peut jouer? Pas avec les photos, moi. Les photos, non. Je joue avec les vraies têtes. شوف حليمة الزينة حليمة وعندي وسلم منا ومنا والزينة حليمة. سيري الله الكنا اش فيها العشاء؟ فيها الطاكوس. مرتي ويا مرتي. السهام اللي عنده رزقو يعنقو. السهام كي راك داير؟ الحمد لله. معنق مرتي فاتحة، معنقها. ما غاديش نكون مخير، bien sûr غنكون مليح. الجوشه ديالي راني ضاربها لها بتعنيقه، معنقها. اللي عنده شي حبيبه يحوزها، كلها ويحوز حبيبو. J'ai la connexion trop tard. Ok, j'ai la connexion trop tard. كلها ويحوز حبيبو. Irrésistible. اللي عنده شي حبيبه، اللي عنده شي حبيبه يحوزها. انا راني معنق رزقي، هذا راه رزقي ومالي. وزماني زماني. احساس شنو تكون عندك دريويشه معاك. والله الا الحياة اخوتي. تكون حداك الحبيبة ديالك معنقها وهي تتغسل المعينات، معنقها نيت تعنيقها نيت. الله يحفظكم لبعضكم والله يخليك تنسيه. انا راه طويل عليها، طويل هي توصل لي قد هاك. انا طويل تريحي تكمش. كله يحوز حبيبو. ترى ما كان الطلاق. الطلاق الله يستر. ال défaut فين غادي نلقاو ال défaut؟ كلشي راه مطلق. يا حبيبتي انا مدامتي ضاربه معايا شحال؟ 12,000 كيلو، 12 مليون ألف كيلومتر. حارداني وكنحرد حردتها حرير. الله يخليها ليا. ايوا الله يخليك. خالتي فتيحه، الله يحفظك زيو، الله يعزك. وموتوا الاعداء، موتوا يا الاعداء، موتوا. ها كله يحوز حبيبته. حياني مربي كلبه، حوز الكلبة. ها ومواطن، احوز ديك الكلبة اللي عندك في الفيلا، حوز. الناس حايزه حبيبه ومراة، انت حايز كلبه. كله يحوز حبيبه. انت قول لي كدا ولا كدا. Vive l'amour، l'amour universel، l'amour universel. ناري الفريت مشات، الفريت مشات الخوت. يا انا صافي صافي راه. انا الزين يا الزين. الله يخلي لي مرتي، الله يخلي لي الزوجة ديالي. Mon amour، mon amour. حتى كل اللي عنده شي حبيبه طلع فيها الخوت، ولا يحوز حبيبه. زيدي شي جوج حبات، ولا يحوز حبيبه. شحال زينة تكون في la cuisine avec ta femme. Mon amour، زماني زماني ويا زماني، وديروا الحنة ديك انا نينيك انا، المشتراها جاية، ويا الوحدانية صعيبة، يا الوحدانية صعيبة، وانا والزوجة ديالي فريدة. الزين ديال شنو نعطيك؟ هادي فوطه. عندي خلي لي مرتي الحبيبة ديالي خوتي، الله يخليها ليا. هي العدو، شتي العدو؟ انا الله رزقني بمراه وانت الله رزقك بكلبه. يا مواطن، الله رزقك بكلبه يا صاحبي، كلبه كلبه كلبه. انا الله عطاني مراة، نبوس لها راسها ها مح، ونزيد نبوس لها راسها مح، وغدا الجمعة غادي نديها وغادي شنو نشري لك في خاطرك الزوجة ديالي؟ واش في خاطرك غدا الجمعة؟ غدا غادي نديها نشري ليها جليليبه في راسكم. واحد المرة شريت لها الدبليج، كنت لعبت واحد ال classement مهاجر، لعبت واحد ال classement شريت لك الدبليج ولا ما شريتلكش؟ اويلي فين مشاو فلوس الدبليج؟ اني في تخمام اسيدي، والمشترى جاية. اللي عنده شي شوف، اللي عنده تحية لسي جمال، اللي عنده شي مراة يتهلا فيها خوتي، والله يحوزها عنده، يحوزها تكون تغسل الماعن، يجي يعنقها، يعنقها هكا ويتحدث معاها tête à tête، وجه لوجه. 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 الا عندك الفلوس ما تبخلش اصاحبي، انت عندك الفلوس في الجاكيطه وعندك الفلوس في البنك، وهي مسكينه ما عندهاش، ما يمكنش. هاي الله يخلي لي الجوشه ديالي مسكينه، هاي واقفة لابده ما تتحرك ما والو. ها انت وعلاش الحب كي كيكون الحب sentimental، حب واش راكي ديري عاوتاني؟ ريحي لامك tranquille. تعوجي عليا تمايا صافي بديتي تحلي ولا؟ روحي روحي كملي الفريت راه غادي تنحرق، روحي ديري ليها وديري ليها، خلي دار امك. ولاو يحوز حبيبو. ومرة مرة في la cuisine كما تشوفوا انا كنغسل الميعنات، كنعاونها في الميعنات، كنعاونها في شحال من حاجة ضروري. Voilà، خاصك تهلا في مرتك ومرتك تهلا باش ما تاديكش وما تاديهاش. كاينه المراة اللي الراجل يدخل من الخدمة مسخسخ مهلوك، وجدي لي ما ناكل، عطيني ما ناكل، شنو درتي للعشاء؟ يربب من الباب ويبدا يربب، راه بالسيف ما دير له لسان ديال الحمار، هذا كيقلب على شي لسان ديال الحمار. اللي كيقلب على شي سم ديروا له هذا باش يلبد. عمرو تزكي على المراة ديالك، تغوت عليها ولا تبغي تبان انك بضاط. وكاين اللي عنده قنديشه في الدار، قشيحه وكان قنديشه. انا والله الا الزوجة ديالي الصالحة، يلاه جوج ثلاثة، ها شفتوها ما يرضي الحجاب مع راجلها والحجاب مع راجلها والحجاب. انا ما كتطلقش المراة ديالي الشعر ديالها في الدار، كنقول لها طلقي لي الشعر وكذا، ما كتبغيش هي. اقسم لكم بجلال الرحمن ما كتطلق شعرها، الزوجة ديالي ما كتطلقش الشعر ديالها. ها هي شفتوها الحجاب، حجاب وما ألذ الحجاب. هما يتخاطفوا عليا الدريات بغاو يلعبوا معايا. وكذا راك مشوه هذيك. برافو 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 برافو. عرفتي راهم غادي يطردقوا اللي على بالكم، صحاب فرنسا، صحاب فرنسا غادي يطردقوا، صحاب فرنسا. ماشي كاملين، تحية للرجال صحابي، عندي اصدقاء ديالي حتى هما ما كتبش ليهم الزواج، mais الحمد لله اننا عطاني الله زوجه صالحه، يا ربي تحفظها لي في هذا النهار الجمعة، يا ربي الله يحفظها ليا ويخليها ليا، تدفني وندفنها، ندير les couches ودير les couches، الله يستر الله يجعلها، الله يخلي لي مرتي وصحيحتي. voilà ها هي، وراني مشوه، نزيد نتشوه. ها شفتها ولا؟ ها هي، ها موت على العدو طردق، ها العشا كيطيب، يلا موت. شفتها؟ يلا شفتها ولا ما شفتهاش؟ يلا كحل كحل. مرتي ما تديرش ال live، انا طلعش في اللايفات. كحل كحل، حازق لا يلام. ما عندي mandat، ما عندي compte في البنك، درويش وجاب لي الله بنت الحلال. واش بقات في الفلوس؟ بقات في الطوموبيل والفيلا، بقات في ال compte. درويش دا الدرويش. كتمشي تخطب وحده تقول لك واشنو عندك، فاش خدام، هاكي هاكي، ها فاش خدام، واتكلي على الله بسم الله وربي غيكتب لك رزقك. بقات في تحية السي جمال، احتراماتي. اللي جابوا النهار اليوم غدا ناكلوه. البارح جاب الله واحد تقشقيش، لعبت واحد الجولات احكام سلخ سلخوني، جاب الله غديوه وعشيوه. عاوتاني بلاتي غادي نلعب احكام السلخ، واللي بغى يعتبرها شوهه، واللي بغى يعتبرها طلبه، واللي بغى يعتبرها سعايه. غير حنا اللي دايرين هكا، حنا اللي كنقولوا السعايه والطلبة والحضايا والعطايا.